السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ معاكم مبروك. اليوم غنقدم لكم بسبوسه بالحامض، المذاق ديال الحامض كتجي رائعه، نتمنى انكم تجربوها. عندنا في المقادير 2 بيضات، كاس ديال السنيده، هنايا 2 ياغورت دانون بنكهه الحامض، دانون ديال الحامض. الا بغيتو تستعملوا ما بغيتوش تستعملوا 2 دانون حامض، استعملوا 1 دانون حامض وكاس ديال الحليب. انا هنا خديت 2 دانون ديال الحامض، نص كاس ديال الزيت، قبصه ديال الملح، هنا عندي 2 خميرات، 1 فاني، والسميده رقيقه ديال الحلوى. انا ملي غنخلط نخلط الخليط غنعبر لكم السميده بالكاس عنبه وغنقول لكم شحال. نخلطوا السنيده مع البيض، نخلطوا السنيده مع البيض مزيان. هنا البيضه الاولى، دائما البيض هرسوه في شي جبانيه صغيره، طيح ليكم شي قشره ولا تكون شي بيضه خاسره، الانسان ياخذ الاحتياط ديالو. هنا عندنا قبيصه ديال الملح، وعندنا الصاشي ديال الفاني. نخلطوا هادشي مزيان، يتجانس لينا مزيان، ونضيفوا الزيت. دابا البنات غنضيفوا الزيت. البسبوسه ساهله، يعني كتصايبيها في حتى لاخر لحظه، دغيا كتصايب دغيا كطيب. الناس اللي خدامين ولا كيجي عندهم ضيوف على غفله، هاد البسبوسه كتلاقى الضيوف في الغفله. هنا غنديرو ياغورت دانون بنكهه الحامض، راه موجود في السوق ياغورت بنكهه الحامض، يعطي بنه زوينه لهاد البسبوسه. دابا غنضيفو السميده والكاس الاول، الكاس الثاني، وغنديرو 2 خميرات. نخلطو مزيان، نخلطو مزيان تدخل السميده في الخليط باش نعرفوا واش نزيدو ولا باراك. هنا بالنسبه لي هو هذا كما كتشوفوا، ما غنزيد ما غنضيفش السميده، 2 كيسان كافي. دايره غير دانون، اجي الخليط ثقيل شويه. الا استعملتو نتوما كاس دانون وكاس الحليب غتهز شويه، تقدر تهز لكم 2 كيسان ونص حتى 3 كيسان. خلطوا مزيان. المول عندي انا درت هذا ديال الدجاج، دهنتو بالزبده ورشيتو بشويه السميده، دقيقه ديال الحلوى نيت، ونفرغوا الخليط. دابا غندخلوه الفران، نشعلو عليه غير من التحت حتى تحمر لينا من التحت، عاد نشعلو عليها تحمر من الفوق. وكيف نخرجوها من الفران نسقيوها بالسيرو. السيرو انا درت فيه كاس ديال الماء، نص كاس ديال السنيده، وعصير ديال الليمونه. نتلاقاو ان شاء الله من طيب لنا البسبوسه. البنات ها هو الشكل النهائي ديال البسبوسه ديالنا. فانا كي خرجت من الفران سقيتها بالسيرو. تكون البسبوسه سخونه يكون السيرو بارد، الا كانت البسبوسه بارده يكون السيرو سخون. رشيتها بشويه الكوك، كتجي فنه، كتجي زوينه في المذاق. جربوها وردوا عليا وان شاء الله غتعجبكم.